مساء الخير احبتي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم شباب، اليوم شرحنا كلش بسيط، عبارة عن موقع يجعل اسهمك متحرك. ما عليك بس تضغط على الموقع، تخلي الاسم اللي يعجبك. نتابع الشرح. هذا شباب الموقع يعطيك اسامي متحركة تقريبا بال90 اسم، تنسخه وتوديه او تنطيه فتح باستخدام الانترنت وتوديه على جوجل كروم. شباب، مثل ما جاي تشوفون هاي الاسامي، تختار بكيفك، تعطيني next، راح يطلع لك بعد خيارات. وكذا كم تعطيه next. بعد باقي انت تكتشفه، مثل نقول انواع الاسامي. هسه المهم، هسه شو نختار احنا؟ نختار هو على سبيل المثال هذا. هسه شوف شو تسوون، بدل مثل ما تشوفون load text، تمسحون هالخيار وتخلون الاسم تردونه. ورا هنا حجم الخط مثل ما تعرفون، تريدون كبير او صغير، مثل ما جاي تشوفون صار هيك حمودي. بعد شنو نعطي نوعية الخط كيفك، تقريبا انواع الخطوط بيه. وراها تنسيق من الملف، لون الخلفية تعرف أسود أفضل. هسه شباب بعد شنو الباقي عندنا؟ مثل ما جاي تشوفون هاي طلعت لك النافذة. نضبط طريقة بس الحفظ، الحفظ كيف تكون؟ تنطيه next. هسه شو تسوون؟ هنا موجود download save، كيفكم تختارون download او save، اعتقد نفس المعنى. او افضل تعطونها download، بس خلينا نرجع نعطوها download، مجرد تنزيل download افضل. المهم ننتظر الصورة لحد ما تنزل. نقول على سبيل المثال نزلت، تروحون على الويتشات، تضغطون على علامة الزائد وين تاخذون هالخيار، يطلع كم زائد، تضغطون على علامة الزائد وراح تلقون الصورة اللي نزلناها. تحطونها موافق. طبعا اكو اسامي متحركة، طبعا هذا هسه حاليا واقف مثل ما نقول. ننتظر الصورة ظهرت او بعدها. حلو. المهم بعد انه هواي خيارات مثل ما شفتوا، يعجبكم اي اسم سوونه. المهم ان شاء الله عجبكم شرح، وطبعا الموقع حيكون اسفل للفيديو.